تمام، خلونا قبل ما نروح للدكتور احمد ثابت علشان نشوف ابرز ارقام رضا سليم في لقاء اليوم، نروح لزميلنا كريم احمد. كان لقاء مهم جدا عمله بعد المباراه مع مارسيل كولر. بجد التحيه لكل مشاهدينا وكل جمهور النادي الاهلي في كل مكان. الحقيقه يمكن ظروف صعبه جدا كالعاده وتحضير كالعاده، لكن خطوه مهمه جدا في دوري ابطال افريقيا. التحضيرات كانت الحقيقه رائعه جدا على المستوى الفني، على المستوى ايضا الاداري، على مستوى اللعيبه للنادي الاهلي، لكن نقطه بالتاكيد ما كانتش حلم النادي الاهلي، لكن الظروف والعوامل بنقول الحمد لله على النقطه. بنقول لمستر كولر كيف حضر لهذه المباراه. جيم صعب، اورلاندو لعب جيم جيد جدا، كثافه جماهيريه كانت عاليه جدا، لكن الحقيقه يمكن قدرنا نطلع بنقطه مهمه جدا في اورلاندو هنا في جوهانسبرغ. ان اورلاندو Also wir wussten, ich habe das Spiel gegen Belouis dort angeschaut, wo sie 1:2 auswärts gewonnen haben und auch da ein sehr gutes Spiel gezeigt haben. احنا شفنا ماتشهم طبعا قبل كده لما هم كسبوا شباب بلوزداد في الجزائر، وكنا وطا طبعا بيدل ان هو كان منافس قوي جدا. Und ich habe dann eigentlich auch gedacht, dass sie natürlich zu Hause mit dem Volunstadion, dass sie da noch mehr Vertrauen haben, und das haben sie heute gezeigt. وطبعا انا كنت متوقع ان هم قدام في ارضهم ووسط جماهيرهم ان الاداء كمان والثقه تعلى اكتر من كده، وزي ده اللي شفناه. Wir sind zwar hierher gekommen, um zu gewinnen, war aber schwierig, natürlich Temperatur, natürlich auch Höhe. Und wenn man dann nur für ein Spiel da ist und nur zwei Tage da ist, ist das extrem schwierig vorzubereiten. طبعا احنا جايين وهدفنا وعينينا على الثلاث نقط، وده كان هو ده الهدف بتاعنا من المباراه، ولكن ظروف برضو المصاحبه للمباراه ما كانتش سهله بالمره، خاصه الضغط الجو العالي والرطوبه درجه الحراره، طبعا دي كانت عوامل مؤثره النهارده في الماتش ما نقدرش نغفلها. Wir hatten in der ersten Halbzeit ein bisschen mehr Mühe, war auch die Präzision oder auch das Miteinander hat nicht so ganz geklappt. في الشوط الأول طبعا ما لعبناش بالشكل المطلوب، كان عندنا ميس باس كتير جدا، الحركة كانت قليلة في وسط الملعب، ما لعبناش الكرة بتاعتنا بالمرة. Das ist dann auch so, wenn natürlich so heiß ist und du das dich auch nicht mehr gewohnt bist. Dann geht es einfach um Überwindung. Also du musst kämpfen, du musst mehr tun und du musst immer positiv bleiben, trotzdem, dass es schwierig ist. وطبعا ده امر يعني مش غريب، زي ما قلنا ظروف المصاحبه للماتش ما كانتش اسهل حاجه، ان انت كلاعب لما تلعب في الجو ده في الرطوبه العاليه دي، ان انت بيبقى اي لاعب بيجد صعوبه ان هو يجري او يكمل على ادائه المعتاد، وده طبعا احنا عاذرين اللعيبه لحد ما في النقطه دي. Und die Spieler haben es dann natürlich zweite Halbzeit haben wir das besser umgesetzt und dementsprechend wir hatten Möglichkeiten der Gegner auch noch, aber ja, war schwierig, aber wir nehmen den Punkt mit, wenn man auswärts einen Punkt holen kann gegen auch eine starke Mannschaft, dann ist das sicher hoch zu werten. طبعا بدأنا الشوط الثاني وكان الأداء تحسن وخلقنا فرص، بس كمان الخصم كان بتاعنا قوي وخلق فرص، وفي الآخر احنا طلعنا بالنقطة من هنا في خارج أرضنا، احنا يعني سعداء بالنقطة في النهاية، وبنأمل إن احنا في الماتشات الجاية نكون أفضل ونحقق نتائج أفضل من كده. مستر كولر عودنا على غلق الصفحة تماما والتحضير للفترة القادمة، لأن في تحديات كبيرة جدا، توالي مباريات محتاج ان الفرقه يتقفل عليها بشكل كبير، ودي الحقيقه الشيء المميز جدا بالنسبه لمستر كولر، وايضا كمان لاستيعاب لاعبي النادي الاهلي. كيف يرى مستر كولر التحديات الكبيره جدا خلال المرحله القادمه؟ Ja, entscheidend ist immer dran zu bleiben. Entscheidend ist nicht, und es kann natürlich auch Rückschläge geben. Oder wir hatten in der Meisterschaft mit zwei Unentschieden, wir haben genügend Chancen gehabt, wir haben die nicht verwertet. Und so haben wir nicht gewonnen und dementsprechend ja, gilt es, die Spiele wieder vorzubereiten auf das nächste Spiel, nicht zurückzuschauen und dementsprechend, dass sie sich auch gut erholen, dass sie dann im nächsten Spiel wieder topfit sind. طبعا الاستمراريه في الاداء العالي ده امر محوري في الموضوع ده، احنا لعبنا الماتشين الاخرانيين في الدوري ما كان خلقنا فرص، ولكن كان في موضوع مشكله اضاعه الفرص، كان موضوع
بالنسبه لنا كان مش سهل ان احنا نستغل الفرص اللي اتيحت لنا، ولكن احنا بعد كده ماشيين واتكلمنا مع اللعيبه على النقطه دي. طبعا الراحه والاستراحه بين الماتشات ده برضو امر مهم جدا علشان تستمر في الاداء العالي، واحنا بنشتغل مع الفريق على كل النواحي ان احنا نطلع اكتر حاجه عندنا في كل الماتشات. اخر سؤال، يمكن طبعا احنا ممكن ما رضناش نسال مستر كولر على القرعه امس لان كان في مباراه، طبعا مباراه اورلاندو، لكن حابين نساله النهارده. هي هتاخد طبعا لسه قدامها شهور، لكن كيف يرى مشاركه النادي الاهلي في كاس العالم للانديه بقيمته الكبيره في وجود اعداد كبيره جدا من الانديه الاوروبيه؟ اكيد فخر كبير جدا للاعبين، للجهاز الفني، لكل واحد هيشارك في هذا الامر. طيب نعم يا يا Wir freuen uns natürlich, dass wir da bei den Besten dabei sein können. Ich weiß aber auch, dass ja, die Top-Teams aus Europa also wirklich top sind und dass es extrem schwierig wird. Aber ja, das ist noch ein halbes Jahr bis dahin. Also wir können noch viel dazulernen, müssen auch noch drauflegen, müssen mehr tun, müssen gemeinsam mehr tun. Jeder Einzelne muss mehr tun, damit wir da auch natürlich eine Chance haben wollen gegen Top-Teams. Und dementsprechend ja, ist weit weg, aber wir haben uns gefreut, dass wir natürlich auch gegen Top-Gegner spielen können. طبعا احنا سعداء جدا بالتواجد في محفل رياضي عالمي زي ده. احنا متأكدين كمان ان الفرق الطب افضل مستويات في اوروبا هتكون مشاركه، وده طبعا امر من جهه هو امر ايجابي، ولكن هيكون امر طبعا مش سهل بالمره ان انت تلاعب فرق على اعلى مستوى من اوروبا، وهيلعبوا طبعا بكل طاقتهم ان هم يكسبوا البطوله. ولكن احنا عندنا فتره كافيه لغايه البطوله دي ان احنا نستعد اكتر من كده، الا الريتم بتاعنا يبقى اعلى من كده، نشوف احنا هنعمل ايه بحيث ان احنا نادي افضل شيء وافضل اداء، يكون جاهز، نكون بجاهزيه 100% في اول بطوله ان شاء الله. كل الشكر والتقدير والتحيه الحقيقه للمستر كولر وكل لاعبي للنادي الاهلي. بالتاكيد مباراه من المباريات الصعبه والمهمه جدا، واكيد الطقس والاجواء وكل الظروف دي، لكن الحمد لله هنقول الحمد لله على النقطه، لان الاجواء والظروف دي بالتاكيد كنا بنعمل ان يعني يكون في 3 نقاط، وده كان امر مهم جدا. لكن ان شاء الله باذن الله القادم افضل مع فريق النادي الاهلي. عندنا تحديات كبيره جدا، عندنا مباريات متتاليه سواء في بطوله الدوري العام، الانتر كونتيننتال، امور عديده جدا، لكن عودنا مستر كولر على كده. بنقفل الصفحه وبنبص على اللي بعديها ان شاء الله باذن الله. القادم افضل لفريق النادي الاهلي. بنشكرك شكرا جزيلا زميلنا المتألق دائما كريم أحمد.